2008، 2008. 2008. اساور، شو احس مرتبكه يعني؟ لا، هيك اني. طبيعي؟ حلو. اساور، شنو، طالبة مدرسه؟ اي، خامس وتاركه. خامس ابتدائي، لا، ابتدائي. ابتدائي. ايش عجب ترى؟ ظروف. ظروف، يعني ما حاولت تتجاوزين هذه الظروف، تكملين دراسة؟ ولا يعني مثلا ما راح ترجعين ابد الدراسة؟ لا، لان هم اهلي ما يقبلون يعني ارجع. اهلك ما يقبلون الدراسة؟ اي، ما يقبلون ارجع. ليش عجب؟ هيك يقول كبرتي وناس دوالي. يعني اليوم الدراسة حلوة، الإنسان حلو يوصل طموحه والحلمه، مو صح؟ هم بعد هذول. يعني سبب أهلك؟ عاد تعرفين تقرين تكتبين؟ زين، ما اكبر تزوجتي، شلون راح تعلمين اولادك؟ اعرف، يعني اتعلم بالبيت اني، يعني مو المدرسة، اتعلم، يعني امي تعلمني. اي، لا ماشي، اكبر اذا تزوجتي صار عندك اسره، اطفال، ما تحتاج لهم تعليم، مو؟ واحد يوعيهم ويعلمهم. صح. يعني اذا صارت عندك بنوتات همات هذا همات راح تعيشين من نفس هذا الشعور الفترة وتبطلين؟ لا، خليهم يكملون. اي. يعني ما تحبي لهم التجربة اللي انت مريتي بيها؟ اي، لا. او الظروف اللي انت مريتي بيها؟ ما اخليهم. تمام. اساور، برنامج مواقف اهلنا، يا ترى شنو المواقف اللي مرت وياك؟ اي، انا وصلت يمي مرة. يعني لحظه، انا حبيت هاي الضحكه، بعد هاي الضحكة لازم اكو فد مواقف حلوه. مرة يعني جايين يمنا خطار، يعني هم محضرين الشاي وهاي وكل شيء يعني محضر. قمت سويت لهم يعني كيكة وحضرت كل شيء وهاي، يعني انا حضرتها وكل شيء سويت، طبختها وسويتها وهاي. انت مبدعة بالكيك؟ مو كلش. كمل والله، خلينا. ايه، بالاخير كملتها وتفشلت قدامهم، يعني انا ما اعرف، تفشلت. ليش؟ حطيت لهم ملح بالكيكه. لا لا، تشاقيه. اي. والله؟ احبتي المشاهدين، طبعا اساور منتظرين عندها الكيك وجايهم خطار محضرين الصينية والشاي وكذا، تالي متالي حاطت لهم ملح. ليش هذا يساوي؟ ما ادري، عبالي شكر، مو هي مختلط، يعني الشكر والهاي والملح، ما ادري، حطيت لهم ملح. ليش هيك؟ ما ادري. ما ميزتي بين الشكر بين الملح؟ ما ادري، يعني انا شلون اذوق، لا ما ادري بيه. يعني حطيت قبل الملح، عبالي الشكر انا. وخربت الفرحة. خربت كل شيء يعني. ايه؟ فشلت قدامهم. وتالي ايش قالوا لك؟ يعني قالوا بعد ماكو والله. شوكو كيك بعد ما نريد الحياة. اي، ما من وراء اساور. اصلا بعد ما يقبلون اسوي شيء. لا والله. والله. تمام. اساور، انت شنو المبدعه بالبيت؟ بما انه انت بدون دراسة، انت ربة بيت، مو صح؟ شنو الاكثر شيء تبدعين به بالبيت؟ تنظيف. تنظيف، ترى اي واحد يعرف اساور. اي، تنظيف، يعني اقعد من النوم قبل انظف، يعني تليفون اصلا ما لازمه مرات. زين. اي. يعني تمام، okay، يعني انت اليوم ما عندك فد ابداع باكله، بشيء تحبين انت؟ اي، دولمه. دولمه؟ اي. طبعا ما تحطين عليها ملح. لا. لا، اقصد خاف هناك تحطين عليها شكر. لا لا، يا بس سالفة.